أغنية في شي انكسر للملكة أليسا من ألبوم تصدق، تصدق أو تصدق بمين، عام 2009. طبعا هون بدت أليسا بقى تظهر كقوية، وبعدين صارت مستلمة للسوق كله يعني. تمام. تجي الألبومات تقريبا أغلبها، يعني بتحكوا على 90% من الألبوم قوي، ما في أغاني اللي بالعالم الموسيقى والتجارة الموسيقية وكذا، إنه مثلا لازم نزل ألبوم فأنا بنزل غنية غنيتين ثلاثة حلوين والباقي حشو. لا، هون عم تحكوا على ألبوم الأغلب قوي. طبعا مقدمة موسيقية، بعدين بتجي الغنية. طبعا اسمعوا على هالمشاعر، على الأحاسيس، على هالكلمات. بيني أنا وبينك خلص في شي انكسر، ما بسألك مين انهزم مين انتصر، همي أنا بالليل ينساني الألم، دوب مع النسيان لحظات الندم، لمين بشكي هم قلبي اللي انظلم، صعب النغم ما يحن عغياب الوتر، بيني أنا بينك خلص في شي انكسر، ما بسألك مين انهزم مين انتصر، همي أنا ليل ينساني الألم، دوب مع النسيان لحظات الندم، لمين بشكي هم قلبي اللي انظلم، صعب النغم ما يحن عغياب الوتر. يا سلام. طبعا هون في عندكم المقطع، بيني أنا وبينك خلص في شي انكسر، ما بسألك مين انهزم مين انتصر، لو باقي عندي منك شوية أمل، بصبر عليك وبحمل الما بينحمل، لكن إن تمليت شو بخاف الملل، أهون علي اللوم يا محلى الزعل. شوفوا علام بيني أنا، طبعا أفضل، شوف، أهون علي اللوم يا محلى الزعل، بيني أنا. سمعتوا؟ هيك ددمجة رائعة بتصير. بينك خلص في شي انكسر، ما بسألك مين انهزم مين انتصر. هون طبعا القطعة الثانية، صوتي نده لك ما ترك عندك صدى، في شي انتهى بيناتنا لما ابتدى، بعدك أنا شو بخاف ما صدق حدا، يمرق علي الشوق ويهرب على الهدى، بيني أنا. فهمتوا علي؟ يا سلام، رائعة. على فكرة ما كتير صعبة، بس الخبرة وقت الإنسان بيغني بصير خبرة بالغناء، بصير عنده، أنا بسميها المكابح، الفرينات، فرامات، نحن بنقول بسوريا فرين، فرين هي فرام، فريم. المهم، بصير بصوته، قلت لكم فرامات يعني، خبرة قبلكم وقت بحس انه بدها تطلع العالم شوي فورا بيمسكها. تمام. وطبعا كل شيء نحكي الصراحة، كل غنية بدها تدريب. بتلاحظوا للاسف الشديد في مطربين، ما نذكر اسماء، في مطربين للاسف الشديد بيطلعوا كثير علامات من جديد، كانوا اول مرعبين ومخيفين. طبعا سبب ببساطه التدريب. انا قلتها بكذا فيديو قديم، يعني بنقد وتصير نقد موسيقي يعني فني. سبب قلة التدريب للاسف شديد الثقة الزايدة بالنفس. قد ما كنت مطرب، قد ما كذا، تروك سنة سنتين كذا بترجع، ما بقول لك مثل ما بيعرف يغني، بس كتير بترجع ضعيف وبتصير بتنشز. يعني هاي المصيبة يعني، وبتضرب كل شيء ماضي عملته. تمام. فقبلكم بدها تدريب. على فكرة انا قبل ما اطلع سجل فيديو بغني الاغنية كذا مرة يعني شلون بدي احمي الحبال الصوتية عليها.